واخلص انا اقدر انصب عليهم، شو ما عليك. السلام عليكم عم، ابويا عنده خاتم، شو تريدون شيء يتحقق لكم. تريد نشتريه؟ اي. والله شلون؟ والله سوينا فد حركة. باوع، هذا المحبس مالتك لو تعطيني بربع دينار ما اشتري. ليش؟ حتى لو يحقق السيارة اللي انا اريدها، يعني بس ادعي رب العالمين هو يحقق امنياتي. يابا، اولا اريدك تحقق امنياتنا تفلنا بالالعاب، لانه هذا عيد واجى واحنا كلش طايق. okay، سهلة سهله، ما يخالف. وانا يا بابا اريدك ترسم لي على وجهي. تدلل. هذا عيد. هذا عيد وهم زين، الالعاب مال سيديا رخيصة. يلا تعالوا يا فركم، بس شنو تدعوا لي انه الله يعطيني سيارة، متفقين؟ يلا. يلا. آمين. هاي الجنطة الشركة احنا خبرناك، وهاي الهدية لك. هاي ربحت اني؟ ايه. هاي شنو تتوقعون بيها؟ سيارة، ايفون. شبس عبوري. شبس عبوري. انا اقول لكم بحاله واحدة نفوز السيارة، لازم يوصل 1,000,000 like. ايش قد يوصل؟ 1,000,000 like. 1,000,000 ايش قد؟ 1,000,000 like. تدري ليش 1,000,000 like؟ تدري ليش 1,000,000 like؟ حتى نوصل 5 مليون مشاهده، حتى تاخذين السيارة الك والي.